السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كنتمنى لكم ان شاء الله تكونوا بخير وتكونوا غاديين مع القراية ديالكم مزيان. هاد la vidéo كما شفتوا فراه موجهة للناس ديال 3 année ISPITS، donc ما نسيتكمش حيت بزاف كانوا كيتواصلوا معايا على حساب ال PFE، على حساب les propositions de choix de sujet، على حساب بزاف ديال الامور concernant ال projet de fin d'études ديالكم. Donc bien sûr راه كنت déjà درت واحد la vidéo قبل من هادي قديمة شوية اللي كنت شرحت فيها، درت فيها les conseils، درت فيها la procédure، les différentes phases ديال ال PFE، la méthodologie de recherche et cetera. Mais كان داكشي يعني بالمختصر، يعني ما كنتش تعمقت بزاف. دابا جا الوقت اللي ن annoncer لكم واحد الخبر زوين بزاف اللي غادي يفيدكم وغادي ينفعكم بزاف. Alors كنظن كاملين ولا الاغلبية فيكم كيعرفوا حسنه وعدنان، donc حسنه infirmière polyvalente وعدنان infirmier polyvalent اللي تبارك الله عندهم une expérience ماشي غير من ناحية الخدمة وانما حتى من ناحية l'orientation ومن ناحية les cours et cetera. Donc غادي ندير واحد la formation ان شاء الله اللي غادي تكون فيها formation pour PFE. Bien sûr غادي يكون اول حاجه، الحاجة اللي مهمة بزاف هي le cours de méthodologie de recherche. Bien sûr اي بحث ما يمكنش يكون بلا منهجيه، المنهجية هي الاساس. ثاني حاجة اللي غادي تكون هي l'orientation de choix sujet. L'orientation ça veut dire غادي يوجهوكم من ناحية الاختيار ديال الموضوع. وانا كنظن ان اهم حاجة ولا جوج حوايج اللي مهمين بزاف هي داك l'orientation و la méthodologie، هما la base، لان الا ما كنتيش مختار ال sujet مزيان، الاختيار الصحيح لل sujet يقدر يعرضك انك تعاود البحث ديالك. Donc خاص ال sujet يكون يعني اختاريتيه مزيان، وخاصك تكون عارف مزيان ال méthodologie de recherche ديالك، يعني la recherche ديالك كيفاش غادي تكون، واش quantitative واش qualitative، اينا niveau. Donc هادشي كامل خاصكم تعرفوا عليه. Alors من غير هاد جوج حويجات زدنا comme bonus la formation في Zotero. Zotero اللي هو واحد ال logiciel اللي كيعاون بزاف les références bibliographiques و de plus حتى manipulation ديال les moteurs de recherche. Donc خاصكم تعرفوا تقلبوا، تعرفوا les sites اللي هما vraiment خاصكم تقلبوا فيهم. راه دابا طلعتوا في ال niveau، ما يمكنش تبقاو على جوجل. Donc كاين مجموعة من les sites اللي كيعاونوا بزاف la recherche ديالكم، و la recherche راه التدرب عليه كيبدا من دابا. الناس اللي عندهم يعني باغيين يكملوا ماستر، دكتوراه et cetera، فخاصهم من دابا من licence كتبدا la bonne méthodologie و le bon PFE خاصو يكون مميز، لان حتى الناس اللي intéressés بالماستر، الماستر كيشوفوا لكم ال PFE ديالكم. خاصكم vraiment تخدموا عليه، تاخذوه بجديه. هادشي اللي كاين. Donc المدة ديال la formation فهي شهر ونص، غادي يكونوا deux séances par semaine و des fois اكثر على حساب le planning de chaque semaine. Donc هادشي اللي كاين. Bien sûr حنا كنخدموا à distance في groupe واتساب، donc اللي intéressé contacter الرقم اللي كنخليه لكم هنا ديما. Bien sûr 10 الاولين غادي يستافدوا من واحد la remise ان شاء الله. الله يسر لكم الامور والله يوفقكم. و bien sûr راه اللي مهتم les conseils، النصائح، داكشي كامل، فراه déjà كنت حطيت لكم واحد الفيديو قبل من هادي شرحت فيها على حساب ال PFE، درت لكم واحد l'exemple et cetera. Donc اللي مهتم غنخليها لكم هنايا، غطلع لكم هنايا، داك الساعة دخلوا ليها واستافدوا. Et voilà، donc الا عندكم شي اقتراحات خليهم لي في les commentaires، ونتمنى ان شاء الله تكونوا كتستافدوا. الله يسر لكم الامور والله يوفقكم. السلام عليكم حتى الفيديو اللي جاي ان شاء الله.